ظروف احسن ان شاء الله. دونك هاد لي فيديو هادو اللي غنصورو هاد الايام ان شاء الله غادي يكونوا بخصوص l'enrichissement du vocabulaire او اغناء القاموس اللغوي اللي كنلقاو يعني منسوس عند هاد الاولاد في الجمعيه، وهي عندهم مشاكل في الحروف المتشابهه، يعني على المستوى الكتابي وايضا على مستوى النطق، بحال ش س ز ش و ع غ. كاين عندنا ل ن و م ف و ق. يعني كاين بعض منهم اللي كيتخالفوا لهم بحال الفاء والقاف والحاء والعين والغين والتاء والباء والنون، حيث كيكونوا مكتوبين بنفس الطريقه، ولكن كيكونوا غير النقط اللي كتختلف فين كتمركز، سواء الفوق سواء التحت، سواء جوج نقاط سواء نقطه واحده سواء 3 نقاط. المشكل هادو على المستوى الكتابي. اما على مستوى النطق فعندنا بعض الحروف اللي كتشابه في النطق ديالها، يعني انه الوليد الا ما دارش قراءه شفاه او لا ديكتور لابيال ما غاديش يقدر يفرز لينا يعني شنو هو هذاك الحرف، بحال ف و ق. مخارج الحروف ديالهم ماشي بحال ف تمركز ديال الفاء ب هو لابيال ودونطال في نفس الوقت. يعني كان باش نقولوا ف كيخصنا نوضعوا الاسنان الاماميه ديالنا فوق الشفاه التحتانيه ديالنا ف. اما ق فهي كو دو غلوت او كتخرج او هو حرف نطق او كتخرج من نفس مخارج الحروف وهي لا. الدور ديالنا هما نعطيوهم دي روبير او نعطيوهم واحد الحاجات باش نتبازاو باش نتفاداو هاد المشاكل هادو. غنبداو على بركه الله. دونك غنبداو بجوج حروف الاولى اللي هما متشابهين في الكتابه، الفرق هو النقاط. كيفاش غادي نوصلوا للوليد ديالنا الفكره انه ما كيتنطقوش بنفس الطريقه. ش سخونه يعني كتخرج لنا واحد الحراره في ش، و س بارده، س بارده، ش سخونه. هذا على مستوى كيف قلنا النطق. على مستوى الكتابه باش يعرف يفرز بيناتهم حنعطيوه ان روبير فيزوال اولا نعطيوه واحد لو سيبور يتبازا عليه بصري اللي هو حركه او جست. بحال ش بحال شتا و س صوت الحنش، صوت الحنش س. من بعد نقدروا نرسموا ليه تصاور ولا نعطيوهم ليه في بطاقات. نقدروا نرسموا ليه شتا قطر ديال يعني قطرات ديال الشتاء، شتا زائد الحرف شتا. وبالنسبه للسين نقدروا
نرسمو تعبان. نقولوا ليه بلي الصوت. فبالنسبه لجوج الحروف اخرين كيف قلنا كيكون عندهم مشكل في الق والك، كيف قلنا بصريا وعلى مستوى مخارج الحروف. يعني حيت ما كيتكتبوش بحال ولكن كنلقاو عندهم مشاكل في النطق ديالهم، بحال قطة غيقول لك قطة، يعني انه على مستوى مخارج الحروف ما عرفش بالضبط فين خاصو ينطق القا وفين خاصو ينطق الكا. القا هنا على مستوى مخارج الحروف ق ق ق، يعني حتى هي على مستوى الحنجره. كنحطوا جوج الاصابع ديالنا هنا باش نعبروا على كيفاش كنحسوا بها هي كتخرج ق. وبالنسبه للكا ك ك ك، يعني بحال كنوريوهم بلي اللسان كيطلع للفوق ك. هنا قلنا على مستوى النطق. دونك باش نعززوا هاد على مستوى النون والميم ايضا بصح ما كيتكتبوش بحال ولكن هنا كنلقاو مشاكل على مستوى النطق ديالهم. يعني ما كيعرفوش لو بوين دارتيكولاسيون ولا لو ليو دارتيكولاسيون، يعني مشكل على مستوى مخارج الحروف بحال ما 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 ما. والنون يعني فاش كندخلوا اصلا النون كنحسوا بها كتخرج لينا من الانف ديالنا. يعني ملي كنديروا ليه الحركه يعني انه وقت ما غادي يسمع النون او لا يشوف الحركه غادي ينطق النون. وايضا نقدروا نقولوا ليه النون، يعني فاش كندخلوا اصلا النون كنحسوا بها كتخرج لينا من الانف ديالنا. يعني ملي كنديروا ليه الحركه يعني انه وقت ما غادي يسمع النون او لا يشوف الحركه غادي ينطق النون. وايضا نقدروا نقولوا ليه النون ديال النيف، النون ديال النيف. والميم ميم، فحنايا كنديروا الاصابع ديالنا بحال حرف الميم ولكن اون فرونسي يعني هكذا، وكنديروا م ديال ماما ماما م. دونك ملي كنعطيوهم دي روبير فيزوال كذلك كنعززوا على مستوى مخارج الحروف، كنديروا واحد الحركه كينيستيزيك او لمسيه، فان حنا كنعطيوه جوج ديال الخطوات باش يعقل لنا على مخارج الحروف، وكذلك كنعطيوه دي سين باش يعقل لنا فيزوالمون واوديتيفمون على هاد الحروف، باش من بعد ما باقيش يكون عنده مشكل فيهم. هذه كانت الحلقه ديالنا، نتلاقاو حلقه مقبله ان شاء الله، يعني كونسيرنون نفس التيم اللي هو l'enrichissement du vocabulaire. وهادو هاد الفيديو هذه كانت على مستوى فونيم غرافين، اي وخصوصا على مستوى لا بيرسيبسيون او الاستقبال اللي كيكون عندهم فيهم مشاكل، اللي هما جوج الانواع: الاستقبال البصري والاستقبال على مستوى مخارج الحروف. يعني كيكون عندهم مشاكل
مشاكل au niveau auditif et visuel. مرة أخرى إن شاء الله نهضروا على موضوع آخر كيف قلنا concernant l'enregistrement du vocabulaire أو لا إغناء القاموس اللغوي.